السلام عليكم، ازيكم؟ النهارده باذن الله هعرفك ازاي الغساله الاوتوماتيك بتاعتك تنضف لك الهدوم وتطلعها لك زي الفل. لو انتي بتعاني ان هدومك مش نظيفه، او مهما حطيتي مساحيق بتبقى مش نظيفه، بيبقى فيه ريحه كمكمه في الغسيل، ما بتنضفش حتى لو حطيتي اغلى مسحوق. النهارده باذن الله هعرفك كل حاجه عن دوره الخل. هي دي الدورة اللي بتخلي الغسالة بتاعتك اكنها جديدة. مبدئيا كده، لازم لو انتي هتغيري المسحوق بتاعك لازم بعد كل مسحوق او كل مسحوق هتشتريه جديد لازم تعملي دورة الخل دي. هنا بقى انا هفتح الغسالة. بصي هتلاقي المفاجأة، الغسالة بتاعتي اكنها مخزن. بصي انا كنت لسه شايله الالعاب دي دلوقتي، ولادي حطوها عقبال ما رحت اجيب التليفون واجي، فانا هشيل الالعاب من الغسالة. بصي هنا الجوان بتاعها مش نظيف خالص، مع ان انا بعمل دورة الخل كل شهر او كل شهر الا لازم دورة الخل عندي. بعملها على طول. اقفلي بقى الغسالة بتاعتك، ظبطي بقى. هنا انا معايا نص كيس ملح، معايا هنا 200 جرام خل خام. الخل بتاع العبوات ده ما بيعملش اي حاجة. روحي لأي عطار كبير هاتي منه 200 جرام خل خام. وخلي بالك من ريحته. هنا معايا 3 معالق مسحوق، مسحوق بودر. خلي بالك الخل الخام فظيع، ريحته فظيعة. هنا بقى انا مش هعمل عصر ولا شطف، هعمل شطف قصدي، مش هعمل عصر. هعمل درجة الحرارة على 90. هعمل برنامج كبير، يعني برنامج يكون كويس كده طويل كذا ساعة، او اعملي اكتر برنامج فيها. هنا لما تيجي تحطي الخل حطي قسميه على الدرجين وبعدي وشك خالص، لان بصي ريحته فظيعة. ده خل خام، ده المعلقة منه بتعملك لتر خل من العادي. فتوقعي بقى ان 200 جرام هيعملوا ايه في الغسالة. هنا انا حطيت الخل على الدرجين، هبتدي ان انا احط 3 معالق مسحوق او معلقتين كبار مليانين. ما تحطيش اي حاجة تاني. ده من مهندس هو اللي قايلي، شغال في زانوسي، هو اللي قايلي على الخلطة دي من ساعة ما اتجوزت وانا بعملها. هنا بقى انا هشغل. هنا هي بتملى هي المية. الخل دون رهيب. يعني علشان يبقى مقابل 200 جرام ده ممكن تستعملي لك 10 عبوات خل من العادي او اكتر كمان. هنا بقى انا هسيبها تغسل. هنا بعد ما خلاص خلصت لازم درجة الحرارة بتاعتك تبقى على 90. ده اهم حاجة. هنا خلاص لسه الامان ما فتحش. هنا خلاص هي فتحت اهي. بصي بقى الحلة بتبرق ما شاء الله. الحلة اكنك لسه يعني لسه جايبة الغسالة جديدة. بصي الجوان بتاعي نضيف، يا دوبك عايز يتمسح بس بمنديل. نضفي الجوان بتاعك بمنديل. لازم يتمسح بمنديل بعد كل دورة خل، لان بيبقى فيه ترسبات الغسالة ما نزلتهاش، فلازم تمسحيه بمنديل. ولازم بعد كل دورة خل تفتحي الفلتر. اهم حاجة ما فتحتيش الفلتر يبقى حضرتك ما عملتيش اي حاجة. بصي انا هنا ما قدرتش افتحه، استعنت بجوزي بقى هو اللي فتحهولي. بصي انا متعودة بعمل دورة الخل متهيألي كل شهر الا، ولو غيرت المسحوق لازم اعمل دورة الخل. بصي والفلتر بتاعي مش نظيف، يعني في ترسبات طالعة، وفي بصي ترسبات طالعة، وفي كمان جزء بلاستيكية اهي. دي حتة شوكة باين او مش عارفة دي ايه، بس دي جزء من شوكة. دي كفيلة اللي هي تخش في المروحة تسدلك اي حاجة في الغسالة. لازم تغسلي الفلتر بتاعك كويس قوي عشان تركبيه تاني، وما تيجي تركبيه بالراحة عشان ما يتقطمش منك. يعني بصي لما تيجي تركبيه حطي ايدك كده بره وابتدي ظبطي لحد ما يخش مكانه، وبعد كده بقفلي، لان ده لو اتقطم ده سعره غالي على فكرة. كده خلاص انا قفلته. دي دورة الخل كاملة. اتمنى ان انا اكون فدتكم. اعمليها
دي ترسبات طالعة وانا بعمل دورة الخل على طول. جربي الطريقة دي وان شاء الله غسيلك هيطلع زي الفل. وبعد كده سيبي باب الغسالة مفتوح. باي باي.